اليوم وجهك مرتاح أكتر وأعصابك رايقة. شكراً رانيا، كان لازم الصورة ترجع لمحلها. ما كنت عارفة رح تزعلي وتتوتري هالقد، كان بدي إياكي تنسي الماضي وتعيشي المستقبل، وافتكرت إنه الحكيم باسم عجبك. بيعجب أهله. هو معجب فيك كتير. أنا كل ما عم بكبر بالسن يا رانيا عم بتعلق بذكرياتي أكتر مع ربيع، ولا يوم نسيته ولا رح أنساه. عم تظلمي حالك بهالأيام أكتر ما نحن ظلمناك بأيام زمان. بظلم حالي إذا بتغمرني إيدين غير إيدين ربيع. هيدا جنون يا نسرين، ما إلك حق تدفني حالك بالحياة، هيدا منه عدل. خيي مات، حرام تموتي وراه. أنا راضية عن حياتي وماني ناوية أدفن نفسي. الحياة عندي إلها قيمة وإلها معنى. لو إلها قيمة ومعنى كنت بتتجوزي وبتخلفي وما بتوقفي بعكس طبيعة هالحياة. عندي واجبات أعملها غير الزواج. اعملي هالواجبات تجاه نفسك وريحيني. ريحك؟ أنا بشو تعبتك يا رانيا؟ ضميري اللي تعبني. كل شي ظلمتك وهنتك وحرمتك من ربيع، بدلتيني بالمنيح وهيدا الشي عم بيعذبني. بدي أعمل شي حتى ردلك جميل وانسى قد ايه ظلمتك. أنا ما عم بعرف كيف ولا قادرة كفيكي بشي. بدك تكفيني؟ يا ريت، يا ريت بقدر كفيكي يا نسرين. شو شايفة؟ شايفة زنار، هذا زنار بحطه فيه ليرات ذهب. إذا بدك تكفيني فعلاً لازم تحسي وتشعري كل الوقت إنك عايشة من خير بيك ومن رزق بيك وتترحمي عليه. دايماً بترحم عليه، بس كيف بدي أحس إني عايشة من خير بيي وإنت اشتريتي كل الرزق وصار ملكك؟ أنا وياكي سوا عايشين من خيره، مثل ما سبق وقلت لك بيك كان شهم وعنده كبرياء وعنده كرامة. الدنيا ما إلها أمان. هيدا أمانك، هيدا ضمانك. هيدا السنار بتنامي فيه وبتقومي فيه، ما بتفكيه عن خصرك لا ليل ولا نهار، ما بتخبري حدا عنه حتى ربيع، خليه سر بينك وبين نفسك. احفظيه بيحفظك. هي تاني وصية لإلك. عم تعطيني اياه؟ عن قناعة وبكل طيبة خاطر. مالي كله وهبته للأيتام وخبيتها والذهبيات لإلك. لما كنت بالغربة تاجرت بليرات الذهب اللي كانوا بالزنار، اشتريت وبعت وبعت واشتريت، والله بارك بالقليل وصار كتير. كل هالأموال وكل هالأملاك من خير بيي وبيك يا رانيا. برجع بقلك إذا بدك تكفيني لازم تحسي وتشعري كل الوقت إنك عايشة من خير بيك ومن رزق بيك.